والتي سنتحدث فيها عن القصف الحوثي المستمر على المدن وخرق الهدن وعدم الالتزام بالاتفاقيات الدولية. بالمناسبة، عقدت أمس جلسة لمجلس الأمن بخصوص حظر السلاح عن إيران، وتحدثوا في مجلس الأمن عن تزويد الميليشيا المسلحة بالصواريخ، وذكروا بالتحديد الحوثيين وقصفهم المستمر والمتواصل للمدن اليمنية المختلفة، وما خلف ذلك من دمار شامل للكثير من تلك المدن. يسعدنا اليوم أن نستضيف الحقوقيين الذين يعملون من مدة طويلة في مجال رصد جرائم الحوثي، وسيكون لدينا اليوم 3 متحدثين، هم المهندس خالد العفيف، رئيس المنتدى الألماني للحقوق والحريات وعضو المنظمات الأوروبية المتحالفة من أجل السلام. سأترك الفرصة للمهندس خالد ليتحدث عن الحوثي وعن جرائمه في اليمن، وخاصة قصف المدن، والذي أدى إلى هذه الكارثة التي وصلنا إليها، وهي خراب الكثير من المدن بسبب استعمال أسلحة كثيرة ومتنوعة منذ 2014 أو من قبل 2000. الواقع أنها من قبل 2014، ولكن أعتقد أن البشمهندس سيبدأ منذ 2014 حتى الآن، وأي تقريبا 6 سنوات. شكرا أستاذ خالد وبشمهندس، وأتمنى أنك تتفضل بعرض ورقتك. شكرا دكتورة أرواء. عفوا بشمهندس عندك. شكرا دكتورة أرواء. طبعا قصف وتفجير الممتلكات والمنازل والممتلكات العامة والخاصة وإثارة الرعب وإرهاب المواطنين والسكان هي استراتيجية ممنهجة لدى ميليشيات الحوثي. نهجت ميليشيا الحوثي منذ بداية نشأتها في إحدى قرى صعدة إلى اليوم على أن تقوم بإرهاب المواطن. بدأتها منذ حروبها الست مع الدولة اليمنية من ما بين عام 2004 و2010 في صعدة ضد كل الشخصيات والمعارضة لميليشيا الحوثي، وضد القرى والمناطق التي ترفض أن تخضع لسلطة ميليشيا الحوثي أو لهذه الجماعة. وتوحش هذا الإرهاب الحوثي بعد انقلابهم على الدولة في 21 سبتمبر 2014 وسيطرتهم وامتلاكهم لأسلحة ومقدرات الجيش اليمني. زادت هذه الميليشيا من إرهابها ومن وحشيتها في قصف المدن وتفجير الممتلكات العامة والخاصة، وكذلك زادت هذه الوحشية وهذا البطش لدى الميليشيا بعد تطويرها للأسلحة الاستراتيجية مثل الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة التي اكتسبتها بمساعدة خبرات من حزب الله وخبرات إيرانية. وهذا شيء قد اعترف به زعيم حزب الله حسن نصر الله أن لديهم خبراء يساعدون ميليشيا الحوثي في تطوير الأسلحة والمتفجرات، وكذلك إيران. فمنذ بداية حربها للسيطرة على المحافظات اليمنية عمدت ميليشيا الحوثي على القصف العشوائي للأحياء السكنية، ليس لخطوط النار أو الجبهات المشتعلة، ولكن للمناطق السكنية والأحياء السكنية في المدن والأرياف التي ترفض الخضوع والاستسلام للميليشيا. فكلما استعصى عليها أنت مدينة أو محافظة أو منطقة وقاومت ميليشيا الحوثي، تقوم هذه الميليشيا بمعاقبة هذه المنطقة بقصف المدن والمناطق السكنية. وإذا استعرضنا أكثر المدن التي تعرضت للقصف وللدمار من قبل ميليشيا الحوثي هي تعز، عدن، لحج، أبين، الضالع، مارب، مناطق في حجة، مدينة الحديدة، و بعض المناطق التي رفضت الخضوع لميليشيا الحوثي في حجة والبيضاء. فمثلا في تعز منذ أن حاولت ميليشيا الحوثي السيطرة على محافظة تعز، قاوم أبناء تعز تقدم ميليشيا الحوثي
وإلى الآن ما زالوا يقاوموا تقدم وسيطرة ميليشيا الحوثي على مدينة تعز. فقامت ميليشيا الحوثي بدك بهذه المدينة بقذائف الدبابات والمدفعية والصواريخ، حتى الصواريخ البالستية. فقد دمر في تعز من بين 20 مستشفى 18 مستشفى تم تدميره وتعطيله بالكامل وخروجه عن الخدمة. وراح ضحية القصف العشوائي في مدينة تعز ما بين 2015 و2018 3000 مدني، منهم 630 طفل و371 امرأة. وتحتل تعز صدارة المدن اليمنية من حيث عدد الجرحى، حيث بلغ عدد الجرحى في مدينة تعز أكثر من 16,000 جريح، بينهم 1756 طفل و249 امرأة، و770 مفقود بسبب الاختطاف والإخفاء القسري. في عام 2019 تقريبا 186 مواطن قتل، منهم 54 بقصف عشوائي الأحياء السكنية والمدارس، بينهم أطفال أيضا، و41 نتيجة الألغام التي تم زراعتها في البيوت أو التي كانت في المناطق التي سيطر عليها الحوثيين ثم اندحر منها وعاد إليها الأهالي وهي كانت مفخخة بالألغام. تم تدمير الدمار الكلي ناتج عن القصف العشوائي مثلا في تعز 2320 مبنى، بينها 452 مبنى حكومي وعام، 338 مبنى تدمر تدمير جزئي، وتم تدمير كما ذكرت 18 مستشفى من بين 20 مستشفى. وآخر هذه القصف العشوائي لمدينة تعز هو ما قامت به ميليشيا الحوثي في تاريخ 6 أبريل 2020، أي في شهر أبريل الماضي، حيث قامت هذه الميليشيا بقصف السجن المركزي لمدينة تعز. وراح ضحية السجن المركزي قرابة 5 من النساء و28 سجينة جريحة. القصف قصفت ميليشيا الحوثي السجن المركزي في تعز، وكان القصف الجانب السجن النساء هو من تعرض لهذا القصف. راحت ضحيته 5 من السجينات و28 امرأة مصابة من اللواتي كنا في السجن، قابعات في السجن. وهذا تحدثت بحسب ما تحدثت باشليت، وهي مفوضة الأمم المتحدة السامية لحقوق الإنسان، في حيث قالت أن هذه الجريمة، جريمة قصف السجن المركزي في محافظة تعز، ترقى إلى أن تكون جريمة حرب. وكما أورد تقرير الخبراء أن ميليشيا الحوثي مثلا في عدن احتلوا قاموا بقصف مستشفى الشعب للولادة وسيطروا على أجزاء منه، حيث أنهم منعوا أو عطلوا هذا المستشفى من القيام بعمله، ولم يتمكن النساء التي يريدن أو يحتاجن إلى عمليات للتوليد أن يذهبن لهذا المستشفى. وكثير من هذه النساء فقدن حياتهن نتيجة لتعطل مستشفى الولادة الوحيد في عدن عن القيام أو تقديم الخدمات للنساء الحوامل. وفي عدن أيضا تم مثلا مدينة عدن تم قصفها في بداية الحرب في بداية 2015. قامت ميليشيا الحوثي بقصف الأحياء السكنية أثناء الحرب التي كانت دائرة في داخل مدينة عدن، وقصف الموانئ، وقصفت مصافي عدن، واندلع على أثار حريق هائل سقطت إثره العديد من الضحايا. كذلك القصف الذي تتعرض له مدينة الضالع منذ 2015 إلى اليوم، حيث مدينة الضالع هي إحدى المدن التي لم يتمكن ميليشيا الحوثي من السيطرة عليها، فما بين حين وآخر تقوم بقصف هذه المدينة، حتى أنه ما بين عام 2015 إلى 2016 كانت المدينة الرئيسية عاصمة محافظة الضالع عبارة عن مدينة مهجورة. نزح معظم الأهالي من مدينة الضالع إلى الأرياف، إلى أن استطاعت الجيش اليمني مع المقاومة من تحرير المدينة ودفع ميليشيا الحوثي وقواتها العسكرية إلى مدى لا تتمكن به من إرسال القذائف إلى مدينة الضالع. كذلك عاصمة محافظة لحج وهي الحوطة
تم تدمير معظم أحياء هذه المدينة بالقصف العشوائي لمدينة الحوطة، وذلك كان في بداية الحرب. من المدن التي تتعرض أيضا لقصف ولانتهاك وللقصف من قبل ميليشيا الحوثي هي مدينة الحديدة، أو الأحياء المحررة من مناطق أو المديريات المحررة من محافظة الحديدة، حيث تم تستهدف ميليشيا الحوثي عدة مؤسسات علاجية. مثلا تم استهداف مستشفى حيس، وهو أحد المستشفيات محافظة الحديدة في مديرية حيس، وتم القصف هذا المستشفى لعدة أيام. تم استهداف كذلك إحدى المنشآت الصناعية وهي مصانع إخوان ثابت، تم استهدافها من قبل ميليشيا الحوثي، وتم تعطيل أجزاء كبيرة من هذه المصانع، وهي إحدى المصانع الكبيرة والمعروفة في اليمن. كذلك تم قصف كثير من الخزانات المياه في مناطق في المدن السكنية، وفقد الكثير من المواطنين مصادر المياه بعد تفجير هذه الخزانات. كذلك صوامع الغلال، وهي المخازن الاستراتيجية لتخزين الغلال في لليمن في الحديدة، تعرضت للقصف من قبل هذه الميليشيا الحوثي، وتدمرت أو تم إتلاف كمية كبيرة من مخزون القمح الذي كان في داخل هذه الصوامع. وأخيرا في عام 2019 حدث أن أرادت ميليشيا الحوثي أن تسيطر على مديرية حجور في محافظة حجة، فقاوم الأهالي تقدم ميليشيا الحوثي ورفضوا أن الخضوع لهذه الميليشيا، فقامت ميليشيا الحوثي بدك قرى ومديرية حجور أو قرى مناطق حجور بالصواريخ البالستية. يعني قرى في الجبال يتم إطلاق صواريخ البالستية على هذه القرى، والصواريخ البالستية عادة ما تستخدم في الحروب ما بين الدول، لكن ميليشيا الحوثي تقوم بقصف القرى والمدن في اليمن بالصواريخ البالستية. وكذلك محافظة مارب، مركز محافظة مارب التي تعتبر يعني فيها قرابة 3 مليون نازح من المناطق التي يسيطر عليها ميليشيا الحوثي، وأغلب هؤلاء النازحين من مناطق صعدة وعمران وصنعاء وذمار وإب وحجة، فيها قرابة 3 مليون نازح. قامت ميليشيا الحوثي كلما صعب عليها أو عانت في خطوط النار أو في الجبهات تقوم بقصف الأحياء السكنية لهذه المحافظة. وكذلك القصف قصفت بالصواريخ البالستية محافظة تعز وكذلك الضالع. وآخر ما يتعرض له الآن اليمنيين من القصف هو ما يعانيه أبناء محافظة البيضاء، حيث تتعرض مديريات بالكامل في محافظة البيضاء للقصف وتدمير يعني استراتيجية الأرض المحروقة ضد كل من ينتفض لمقاومة ميليشيا الحوثي في تلك المناطق. لم يقتصر الدمار على المباني السكنية والمستشفيات، لكن أيضا طال قصف وتدمير ميليشيا الحوثي حتى الآثار الموجودة في المناطق التي ترفض الخضوع لميليشيا الحوثي. فمثلا اتبعت ميليشيا الحوثي تدمير ممنهج للأعياء للمباني الثقافية والآثار التاريخية اليمنية، إما من خلال المتاجرة بالآثار والمخطوطات وبيعها، أو استخدام الأماكن الأثرية كتكونات عسكرية ومواقع عسكرية. وعلى سبيل المثال حيث مثلا قلعة القاهرة وهي إحدى القلعات التاريخية في محافظة تعز تم السيطرة عليها من قبل ميليشيا الحوثي واستخدامها كتكونة عسكرية، مما تعرض للأضرار أثناء الحرب. دمرت ميليشيا الحوثي قرابة 7 من المعالم الأثرية في محافظة ذمار. وقبل خروجها من عدن قامت ميليشيا الحوثي بتدمير متحف عدن. وتعرضت كذلك الآثار في محافظة شبوة وأطراف في مارب وإب للنهب والقصف من قبل ميليشيا الحوثي. وفي الجوف محافظة الجوف قامت ميليشيا الحوثي بتدمير 63 معلما أثريا وفي المدن التاريخية في محافظة الجوف، وأصبحت هذه المعالم التاريخية شبه مهدمة كليا، ومنها نشآن وكمنة وهرم وأنباء ونشق، إضافة إلى المدن الشهيرة المعروفة كبراقش وقرناو والخربة البيضاء والخربة السوداء.
وكما أوضح كذلك في تقرير في مكتب حقوق الإنسان أن في الجوف أن ميليشيا الحوثي وخلال الفترة من 2015 إلى 2018 أقدمت على تفجير وتدمير 1722 ممتلكا خاصا ومنشأة عامة. كما دمرت الميليشيا 6 مرافق صحية و35 مدرسة ومجمع تعليمي، هذا في محافظة الجوف. وكذلك دمرت ميليشيا الحوثي بالقصف وعطلوا قرابة 1500 مزرعة في عموم مديريات محافظة الجوف. قربت أنا على فإذا هنا تقوم الميليشيا الحوثي باستخدام القصف العشوائي للمناطق السكنية لإثارة الرعب في الناس ولكي يرتدعوا عن مقاومة هذه الميليشيا ولكي يرضخوا لكي يعرفوا أن لا توجد خطوط حمراء ولا توجد أمام هذه الميليشيا أي اعتبارات للمدنيين أو للمناطق السكنية أو المناطق الأهلة بالسكان والأبرياء. كل شيء أمام هذه الميليشيا متاح في إطار تحقيق هدفها والسيطرة على اليمن. لا تكترث للدم اليمني ولا تكترث لحقوق الإنسان. كل ما يهمه هو السيطرة وبسط نفوذها على الأرض اليمنية، وكل من يقف ضدها أو يقاومها يتعرض للقصف والقتل والتعذيب والتدمير والنهب. وحتى القصف الذي تعرضت له أو الذي يطال بقية أجزاء اليمن من أطراف الأخرى، سواء من بعض المقاومة أو بعض الأطراف من أطراف قبل الجيش اليمني كله أو من التحالف، كله تسببت به الحرب التي شنتها هذه الميليشيا في بداية انقلابها في 21 سبتمبر 2014 على الحكومة اليمنية وعلى الشعب اليمني. وما حصل بعد ذلك من تبعات ومن مضاعفات ومن مخالفات هي نتيجة لما قامت به هذه الميليشيا في عام 2014. شكرا. شكرا كثيرا للبشمهندس خالد العفيف الذي أفادنا إفادة جيدة عن قصف المدن من قبل ميليشيا الحوثي. الحقيقة أن البشمهندس حاول تغطية جزء بسيط جدا من ما حصل في اليمن، يعني بها حسب ما ترتب ما وجد لدينا من وقت، ولكن ما حصل في اليمن أكبر بكثير من أن يتخيله أحد. أضيف نقطة واحدة، أن الحوثي وقد ذكرها البشمهندس قصف بالصواريخ البالستية، وهي أسلحة دمار شامل محرمة دوليا حتى في الحروب الكبيرة، ولكن الحوثي يستخدم هذه على القرى الصغيرة ليس فقط في المدن مثل مدينة مأرب أو مدينة تعز، ولكن في جبل حجور. وكانت هذه يعني فضيحة كبيرة، ولكن أحدا من العالم لا يكترث لهذا الشيء. نقطة أنا سأضيفها أيضا، أن الحوثي يفجر البيوت تفجيرا ممنهجا، وهذا التفجير لكل من يقف في وجه من الشخصيات الوطنية الاعتبارية. فكلما دخل مدينة لا يكتفي بالقصف، ولكن أحيانا يخرج العائلة من البيت ويفجر البيت بعد أن يتم نهب البيت. وهذه الحوادث منذ أن كان الحوثي ما يزال في مران في 2004 خلال الحروب الست من 2004 إلى 2010، ولكنها ازدادت خطورة من 2014 حتى يومنا هذا. الآن نواصل ندوتنا مع الأخ مجدي أو الأستاذ مجدي الأكوع، الأمين العام المساعد للرابطة الإنسانية لحقوق الإنسان وعضو المنظمات المتحالفة لأجل السلام في اليمن. سيتحدث الأستاذ مجدي عن خرق الحوثي للهدن. وطبعا هذا الموضوع موضوع مهم جدا، وموضوع يحتاج إلى الكثير من الندوات، باعتبار أن الحوثي دائما عندما يشعر بأنه مهزوم
يبحث عن واسطة اجتماعية أو واسطة دولية يستنجد بها لإيقاف المد أو إيقاف انتصارات الطرف الآخر، وبينما يلتزم الطرف الذي طلب منه أن يوقف القصف، الحوثي يستعد لجولة جديدة من الحرب. وسأترك المجال للأستاذ مجدي لكي يحدثنا عن خرق الحوثي للهدن، فليتفضل. شكرا للدكتورة أروى، شكرا للحاضرين جميعا. سأتحدث اليوم عن واحد من أهم وأخطر تكتيكات ميليشيا الحوثيين، وهي التلاعب بالوقت لصالحها في عملياتها العسكرية، والتي تستغل البيئة القبلية في اليمن، وتستغل حاليا تستغل الوضع الإنساني. منذ نشأة جماعة الحوثيين وحتى اليوم خلال تاريخها الدموي، اعتمد الحوثي تكتيك استعادة الأنفاس وترتيب الأوراق للانقضاض على الخصوم، وكانت وسيلتها لذلك خداع القبائل والحكومة، والآن يخدع المجتمع الدولي. فعند كل منعطف تدرك الجماعة ضعفها، تبادر بالسلام وبحسن نية تستجيب الأطراف الأخرى لعقد اتفاقات صلح وإعلان الهدنة في كل مرة. تقوم الجماعة بنقض الاتفاقات مجرد إعادة ترتيب صفوفها. وهنا أورد لكم على سبيل المثال للحصر وقائع واتفاقيات. منذ عام 2004 خاضت الحكومة اليمنية 6 حروب مع جماعة الحوثيين. كانت الحرب تبدأ، وفي كل حرب ما بين حرب وأخرى تنتهي. الحرب الأولى انتهت باتفاقية وهدنة مع جماعة الحوثيين، وعندما يتوقف الجيش اليمني عن العمليات العسكرية، يتفرغ الحوثي لمهاجمة القبائل التي مر عبرها الجيش، أو القبائل التي ساندتها الجيش اليمني. وكان يتعامل بسياسة الأرض المحروقة، يقتحم هذه المنطقة، يفجر بيوت المواطنين، بيوت مشايخ القبائل، مما أدى إلى إذلال أبناء تلك المناطق، ووفر للحوثي تحت هذه سياسة الإرهاب الإذلال. وتم بعد ذلك من بعد 2010 كان الحوثي قد بدأ بتوسيع قاعدته العسكرية بهذه السياسة التي اعتمدت على سياسة الهدن، في حيث أنه يعقد مع قبيلة معينة هدنة وصلح، ويهجم على قبيلة أخرى، وعندما يفرغ المجال يبدأ بالطريقة هذه. بعد 2011 كان هناك ثورة الشباب في اليمن. كان هناك انقسام سياسي وانقسام عسكري في المؤسسة العسكرية. استغلت جماعة الحوثي هذا الانقسام الذي حصل، وبدأت بتوسيع عملياتها العسكرية، أولا بالسيطرة على صعدة، وكان متبقي معها في صعدة مركز دماج، وهي جماعة سلفية تختلف معهم في التوجهات. بدأت الجماعة بعقد اتفاق وهدن مع مركز دماج، وما أن تفرغت حتى بدأت بشن عمليات عسكرية على مركز دماج. استمرت المفاوضات والهدن، انتهت بترحيل أبناء دماج، أبناء المنطقة وتعتبر هذه أول عملية ترحيل طائفي في اليمن، لم تحدث من قبل. توسع بعدها الحوثي بنفس الطريقة في سفيان وصولا إلى عمران، حيث أنه كان مثلا يعقد اتفاقية مع قبائل سفيان ويهاجم القبائل الأخرى في حاشد، وعندما ينتهي من القبيلة هذه يعقد اتفاقية مع قبيلة أخرى. بعدها حاصر الحوثيين محافظة عمران وأسقطوها بنفس الطريقة هذا، إلى أن وصل الحوثيين في 2014 إلى صنعاء. وبينما كانت العمليات العسكرية تتم على مشارف صنعاء، كان الحوثي يفاوض ويهادن ليكسب الوقت لا أكثر. سقطت العاصمة صنعاء في 21 سبتمبر 2014، وتم اتفاق السلم والشراكة، وهذا الاتفاق كان من أخطر الاتفاقات التي حدثت. انتهى الحوثي، لم يلبث الحوثي أن يعمل اتفاقية حتى يخرقها ويوسع عملية نشاطه العسكري في مناطق أخرى. بعد اتفاق السلم والشراكة، عمل الحوثيين اتفاق سياسي مع المؤتمر الشعبي العام الذي كان يتزعمه الرئيس السابق علي صالح. استمر الاتفاق حوالي عامين بين الحوثيين وبين الرئيس السابق صالح، وما لبث الحوثي أن انقلب على هذا الاتفاق
وشن عمليات عسكرية على حزب المؤتمر الشعبي العام، حتى انتهى بمقتل الرئيس السابق صالح، وبسجن آلاف من معاونيه ومن نشطاء حزب المؤتمر الشعبي العام، ومن ناشطاتها الكثير من السجون، الكثير من نساء الحزب في السجون. بعدها انتقل الحوثيين إلى مثلا في تعز، كان الحوثي يوسع من نشاطه العسكري، وعندما يشعر بضعف أو يشعر بأن الخناق يضيق عليه حاول أن يعقد اتفاق آخر في تعز مع مقاومة تعز عبر المخلافي في ذلك الوقت. أبرز الاتفاقيات التي تمت والتي تلاعب بها أيضا جماعة الحوثيين هي اتفاق ستوكهولم. طبعا مؤسف أن هناك استغلال كان للوضع الإنساني في الحديدة، ووظف هذا الاستغلال لصالح جماعة الحوثيين. عقد اتفاق ستوكهولم الذي انتهى هذا الاتفاق بتسليم مدينة الحديدة وميناء الحديدة للحوثيين. وفي الحديدة لم يلتزم الحوثي بالاتفاق، هناك مئات الخروقات التي عملها الحوثيين في الحديدة، والتي قتل على أثرها بعض المراقبين الأمميين. على سبيل المثال قتل قبل فترة قريبة العقيد محمد شرف الصليحي. عقد الحوثيين الكثير من الهدن في محافظة مأرب والجوف ونهم، فانتهت كل هذه الهدن تلاعب بها الحوثيين لصالحهم. يستغل الوقت لترتيب صفوفه وإعادة ترتيب خارطته العسكرية والإذلال لأبناء المناطق تلك. الهدن والاتفاقيات التي يعقدها الحوثي هي تكتيك برع فيه، واستطاع من خلالها السيطرة على الكثير من المناطق. قبل فترة قريبة سقطت منطقة نهم، وسقطت مدينة الجوف الكبيرة بنفس الطريقة التي تلعب بها الحوثيين، والتي يستغل بها اللعب على التناقضات، سواء كانت التناقضات السياسية أو التناقضات بين القبائل. قبل أيام قريبة حدثت مواجهات في محافظة البيضاء في ردمان، وبدأ الحوثيين بإرسال وفود للوساطة وعمل هدنة مع أبناء ردمان، بينما كان يحضر لعملية عسكرية ويحاصر المنطقة. لم تنتهي لجان الوساطة من عملها والهدنة إلا والحوثيين قد شنوا هجوم عسكري كاسح على المنطقة واقتحموها بالكامل. الحوثي لا يلجأ للوساطة إلا عندما يشعر بأنه محاصر وبأن الخناق قد ضاق عليه. وفرت له البيئة القبلية والوساطات القبلية بعض الأهداف التي البيئة القبلية استغلها لتحقيق أهدافه ونجح فيها. يستغل الوضع الإنساني بنفس الطريقة حاليا، ومع الأسف حتى المنظمات الأممية خضعت للضغوطات التي يعملها الحوثي، حيث أنه يستغل السكان أو الوضع الإنساني ومحاصرته للسكان والمناطق للوصول إلى هذه اللجان، لكنه لا يلتزم بها. وعندما لا يلتزم بهذه الوساطات ولا ينفذها، لا يتم اتخاذ أي إجراءات ضد جماعة الحوثيين. شكرا. شكرا كثيرا على هذا العرض الوافي والواقع. هذه الورقة أنا أعتبرها واحدة أيضا من أهم الأوراق، لأنها توضح استراتيجية الحوثي في إسقاط المدن مدينة تلو أخرى، وكيف استخدم أو تلاعب الحوثي بالتحالفات، وممكن نطلق عليها التحالفات المؤقتة. وفي كل مرحلة من مراحل اجتياح المدن كان الحوثي يبحث عن حليف، وكانت تتنوع هذه التحالفات. فأحيانا يتحالف مع الأحزاب السياسية. في ثورة 2011 أي الربيع العربي تحالف مع الذين كانوا في ساحة التغيير أو الثوار، وسمحوا له بالدخول إلى صنعاء. كان في صعدة وسمحوا له بالدخول إلى صنعاء. في هذه الفترة كان مع مجموعة من الأحزاب السياسية المعارضة لحزب صالح اللي هو المؤتمر الشعبي العام. بعد أن تمكن من إسقاط
مدينة صعطة بهذا التحالف مع الثوار أسقط أول مدينة هي مدينة صعطة. استمرت هذا التحالف حتى 2014 عندما تمكن من دخول مدينة أخرى مهمة جدا هي مدينة عمران، وهي البوابة الشمالية للعاصمة صنعاء. في هذه الفترة كان ما يزال يتحالف مع مجموعة من الأحزاب تدعى المشترك، اللقاء المشترك. بمجرد أن وصل إلى صنعاء طبعا غير خريطة التحالف، فتحالف مع حزب المؤتمر الذي كان ينتسب إليه الرئيس صالح، وهنا سينطلق إلى تحالف جديد سيمكنه من الوصول إلى الجنوب. هذا التحالفات كبيرة، ولكن التحالفات الأخطر هي أيضا التلاعب على التحالفات القبلية. الحوثي استخدم القبيلة في اجتياح المدن، وفي كل مرة يريد أن يسيطر على مدينة كان يخترق القبيلة من الداخل، يوجد أو علاقة مع مشائخ القبائل المتعادية أو المتصارعة فيما بينها، فيقرب هذا الشيخ ويبعد هذا الآخر ويدفع الأموال ويشتري الذمم حتى تمكن من إسقاط اليمن كاملة، ونعيش هذه المأساة الآن كما تروها. شكرا للأستاذ مجدي، والآن سننطلق إلى المتحدثة الأخيرة وهي السيدة إيرينا سوكرمان، وهي محامية أمريكية تعمل في مجال حقوق الإنسان والأمن القومي، وهي خبيرة في التحليل السياسي. والسيدة إيرينا سيدة مهتمة بالشأن اليمني، وشاركت معنا في كثير من الندوات حول اليمن، وأنا أعتبرها من السيدات الخبيرات بالشؤون اليمنية وبالوضع اليمني، وأتمنى أن نستمع إليها الآن عبر الزوم، فلتتفضل. Hello, ladies and gentlemen. I'm very honored to be here with you today. I'd like to make a few interesting observations. One is we are seeing a rather strange phenomenon. We are seeing the level of involvement of Iran into the situation in Yemen being documented to a great extent. It is acknowledged by international institutions. It is no longer a secret, a myth, and yet it continues to be ignored. It continues to be ignored on every level. Let's start, for instance, with the issue of targeting civilians in both Yemen and Saudi Arabia. The Houthis have been doing that since the beginning of the war. They have been doing that in a targeted way. It was not random, it was not reckless, it was well researched, and they obviously had the intelligence to launch very sophisticated attacks. It's not only a matter of having weapons supplied by Iran, although there is a great deal of that, but it's also the fact that there is a planning, a coordination, a study of the weaknesses of the defense systems that cannot have come from the Houthis themselves. We know for a fact that Hezbollah, a very sophisticated force, has been on the ground training the Houthis not only in arms and not only in ground operations, but also with respect to conducting offensive attacks. We have also seen Iranian advisors themselves on the ground, and we have also seen Houthis travel to Iran through a variety of routes, in part to receive briefings, trainings, and to study and understand the vulnerabilities of the civilian targets. We have seen them complicit in a variety of sophisticated attacks on oil tankers, oil sites in Saudi Arabia, and cities in Yemen and Saudi Arabia. For instance, one attack on Aden has killed over 30 Yemeni participants in the military
parade when the Houthis targeted Yemeni officials, but that is not the only case in Yemen. Actually, the coverage of Houthi attacks against civilians in Yemen goes underreported. There's been a lot of documentation of human rights abuses in general terms, but not so much targeting of civilians by drones, missiles, and other sophisticated weapons. That is generally passes under the radar, even though experts who have observed and have been keeping tracks of these attacks are noting the growing sophistication of these attacks and the growing improvement and precision and number of victims that the Yemenis have garnered as a result. And that's Yemen, where most of these issues get lost in the general stream of coverage, in the confusion among the various factions participating in the conflict, and the general aversion of the media to cover the conflict in depth beyond a few general pro-Iranian talking points. Now, when it comes to targeting sites in Saudi Arabia, there's been more coverage because the Houthis have been repeatedly targeting the cities, and the range of their reach has been growing by leaps and bounds. They have targeted a number of the cities in the south, ranging from Taif to Abad, and even were able to target Riyadh. They have used a combination of different methods. They've used missiles, they've used drones laden with bombs that could have delivered very serious damage. They have managed to succeed in attacking airports. They've targeted Saudi Aramco successfully, which has caused 50% of the country's oil production to shut down temporarily. They have tried targeting civilians. The Saudi defense systems were able to intercept most of these attacks before they delivered a lot of civilian damage. But in the past, over the course of the past 5 years of the civil war, there have been civilian casualties in Saudi Arabia, and there has been a devastating impact on civilian life in the cities that is not being reported at all. Missile attacks are very traumatic. They cause a lot of disruption, they cause a lot of property damage, and they can have a psychologically devastating effect on the targets, but all of that goes unreported. We do not see any footage of these attacks, really. All we know about is the recovered weapons, the fact that they have markings similar to the markings of weapons known to be manufactured in Iran. They have Farsi writing, and their make is similar to the models of various weapons produced by Iran. We also know that Houthis do not have the capabilities to produce such weapons independently. To the extent they had sites where they put together some of these weapons, these sites have been attacked by the coalition forces and successfully destroyed, but we have seen repeatedly the Houthis resupply these weapons. Where are they coming from? They have to be coming from outside the country, because in the midst of the war, the Houthis, with whatever training they may have had, simply cannot produce very sophisticated missiles so quickly. And in fact, a number of ships have been intercepted recently by the Yemeni forces, by the United States in conjunction with the coalition. These ships were filled with ammunition. They were filled with various types of arms, with missile parts. They were coming through the Red Sea. Some of them were trying to enter the port of Hodeidah, which is crucially significant for both humanitarian aid and smuggling of weapons, and is under Houthi control. We have seen Iran use a variety of routes to reach Yemen, even from Somalia. The United States in the past has claimed to have intercepted that route, to be successful in intercepting the ships going that way, to have discouraged Iran from doing so. In reality, actually, we have reports that that route continues being used. They have tried to do so through speedboats, which are harder to intercept from massive ships because they come at night under the radar through
and they carry small amount of weapons, and so they're harder to intercept than bigger ships. They've even been able to deliver ships which the Houthis have picked up in trucks and driven to Hodeidah from other areas. So there's a number of different ways to smuggle these weapons. However, none of this has started with the civil war. Arms smuggling from Iran has been going on for many years, even before the outbreak of the civil war, even before the Houthi official coup. They have been known for their criminal and smuggling activity through various borders and going back and forth between Iran through other countries. This has been documented. This has been repeatedly ignored by the international community. The attempts to disrupt this activity were not successful, and most people were not paying attention. They just assumed that porous borders and some level of criminal disorganized activity coupled with local corruption is going to produce some level of that. And I think the international community underestimated how dangerous they were, how organized this training and this process has been. They were not random smugglers just trying to make a living through contraband. This was already the process that would bring us to the outbreak of the civil war. And the very reason the Houthis were able to get as much ground as they did so quickly was because they were already an organized force that has been receiving a lot of sophisticated, advanced weaponry and help for years, even before the conflict started. And that also has been underestimated by everybody. So where are we now? We are at a point where there's a lot of civilian damage. There's a continuity of these attacks. There's a continuity of weapons being smuggled, used. The usage is documented. The United Nations report by Antonio Guterres very recently admitted as much. It admitted that the Saudi Aramco attacks on the cities and airports in the country utilized Iranian-made weapons, which in the past, by the way, the United Nations has tried to deny. The United States and the Arab coalition have presented various missiles very obviously similar to the types of missiles also used by Iranians elsewhere in the region, in Bahrain, in Lebanon by Hezbollah, in Iraq even by Iraqi militias targeting American sites. This has been well documented, and yet members of the United Nations, members of the Security Council in the past have questioned these conclusions. Now there is an official Secretary General level report admitting it. There's no denying it. There's no denying that Iran is working with various militias to create an integrated network of proxies that can target civilians as well as military and oil sites throughout the region, including Saudi Arabia. But Houthis have also threatened other countries, including UAE in the region, and with an advanced enough reach, they can potentially cause a lot of damage to ships. So other countries, they can continue to terrorize civilians inside Yemen. The plight of these civilians has been overlooked, and the extent of the humanitarian catastrophe in Yemen has been attributed to war as such, to famine, to the rise of terrorism. Please, there is still 2 or 3 minutes. And but nevertheless, but the major factor, which is the fact that Houthis who claim to have quasi-official authority over a great deal of Yemeni territory have been operating actually as a terrorist group inside the country. They claim control, but they are not operating as a legitimate government. They're not doing anything for the people. They're terrorizing them, and they're doing that in conjunction with the foreign force. Now, what is the solution? One solution is to cut off the flow of weapons. That can only happen when Iran itself suffers. Thank you very much indeed, Irina. We appreciate that you are with us. شكرا كثيرا لوجود إيرينا معنا. الواقع أنها أخذت زاوية، هي زاوية أخرى، زاوية إيران،
ومدى تدخل إيران في الشؤون اليمنية، وكيف قامت إيران بدعم الحوثي بالكثير من المواد العسكرية، وأخبرتنا بأن الحوثي لا يستطيع أن ينتج أسلحة عالية الكفاءة بنفسه وبدون مساعدة، وهذا في الواقع صحيح جدا. ما توفر للحوثي من أسلحة renewed, this disaster will not only continue against the above mentioned entities, but also will target further and further targets in the international community far beyond these countries and perhaps even far beyond the Middle East. من أسلحة يؤكد تماما أن إيران ومنذ وقت مبكر تدخلت في اليمن تدخل مباشر، وهذا يمكن الإشارة إليه بما حصل بعد إسقاط صنعاء في 21 سبتمبر 2014، حيث قام الحوثي بعمل جسر جوي بين صنعاء وطهران. كانت تأتي رحلتين يوميا إلى صنعاء عبر الطيران الإيراني واليمني. من طهران إلى صنعاء طبعا ماذا تعمل؟ رحلتين يوميا بين هاتين المدينتين كانت تجلب الأسلحة. هذا موجود وموثق بالصوت والصورة، وهذا ما مكن الحوثي فيما بعد من عمل مصانع للأسلحة. فالطائرات المسيرة الدرونز واحدة من أخطر الأسلحة التي طورها الحوثي بخبرات إيرانية وخبرات لبنانية. أيضا الألغام واحدة من أخطر الأسلحة التي استخدمها الحوثي ضد اليمنيين، وبالتأكيد هذه الأسلحة بعضها مصنع محليا، وأنا متأكدة والجميع يعرف أنها بخبرات إيرانية عالية الكفاءة وبخبرات لبنانية أيضا. شكرا للجميع، وسنفتح المجال الآن للنقاش ثم نعود لكم. شكرا. الأستاذ فيصل. ذكر الأستاذ مجدي الأكوع السلسلة كبيرة من الاتفاقيات التي أبرمها الحوثيين مع قطاعات كثيرة في المجتمع اليمني، سواء كانت هذه الاتفاقيات مع القبائل أو مع الأحزاب السياسية أو مع الحكومة اليمنية، إلا أن كل هذه الاتفاقيات كما سمعنا سابقا كانت تنتهي بقيام الميليشيات الحوثية بنقضها وتعتبرها كاستراتيجية لإعادة تموضعها أو تمركزها لشن حرب جديدة. في ظل هذا الوضع الذي سمعنا به، كيف يمكن للشعب اليمني أو للأحزاب السياسية اليمنية أو للحكومة اليمنية أو للمجتمع الدولي أن يثقوا بهذه الجماعة، وفي ظل دعوات الأمم المتحدة إلى وجود أو إلى الدعوات إلى إيجاد حوار؟ هل بالإمكان أن نجد حل بالاتفاق مع هذه الجماعة؟ وشكرا. قبوا بجمع الأسئلة أم أترك كل مرة الإجابة بسرعة؟ تفضل. Well, as before, I'm going to speak in English because it's easier for me. My question will also be really simple. In the beginning of the speech, you mentioned the fact that the Houthis gained possession of weapons from military bases in Yemen. I would like to know how would they gain possession of those weapons, because the state was supposed to protect those bases. So I don't know if maybe Iran helped them with the logistics. Thank you. تفضل. طبعا أبي تسأل كيف استولوا الحوثيين على الأسلحة الصواريخ الباليستية في بداية حرب اليمن. هل يوجد أسئلة إضافية؟
تفضل. هل يوجد برنامج لإزالة الألغام بعد تحرير المدن أم لا؟ وثاني سؤال، ليس الوقت المناسب للمجتمع الدولي لتغيير الاستراتيجية في ظل عدم وجود حلول مع الحوثي منذ 2014؟ وأيضا حاب أسأل عدد كبير من الصواريخ الباليستية حسب معرفتي هي جاءت من الترسانة اليمنية قبل الحرب مع الحوثي والتي هو استولى عليها. شكرا كثيرا. أسئلة مهمة جدا. أنا ربما أتدخل في أمر واحد وهو الإجابة على سؤال الألغام. وهذا السؤال يهمني جدا لأن الألغام أصبحت معضلة إنسانية وأخلاقية. في اليمن أكثر من 1.5 مليون لغم، بل أكثر، يعني تقريبا الآن 2 مليون لغم في كل مكان في اليمن. وهذه الألغام للأسف الشديد ذات صناعة بدائية، وكل يوم نفاجأ بانفجار هذه الألغام وضحايا كثير جدا. وإلى الآن لا يوجد برنامج حقيقي لمنع. أولا لا بد من منع الحوثي الآن من الألغام، من استعمال الألغام وإنتاج الألغام، واعتبار ما يقوم به انتهاك لاتفاقية منع أو حظر استخدام الألغام التي صدرت في 1997. سأترك المجال للضيوف الأعزاء للإجابة على بقية الأسئلة. تفضل. سأجيب على سؤال الذي هو كيف وصل الحوثي إلى الأسلحة في اليمن. عندما قدم الحوثي إلى صنعاء كانت لديه أسلحة أتت عبر التهريب من إيران، وهي لم تكن أسلحة كثيرة، وكان قد سيطر في حروبه ال6. الحوثي خاض 6 حروب ضد الدولة اليمنية في صعدة، وفي كل حرب كان يسيطر على أو يكتسب أسلحة الجيش اليمني في تلك المنطقة. استخدم الأسلحة التي أتت إليه من إيران والتي كانت عبر التهريب عبر البحر، والأسلحة التي اكتسبها من الجيش اليمني، فهجم على عسكريا على العاصمة صنعاء. وكان هناك نوع من التعاون والتواطؤ ما بين بعض القادة العسكريين في الجيش اليمني بتسهيل، يعني هناك يعني من النظام السابق، نظام الرئيس السابق علي عبد الله صالح، وكذلك كان هناك قادة عسكريين ينتمون إلى الأسر أو إلى الأسر الهاشمية، كانوا في الجيش اليمني، وهم كذلك سهلوا للحوثي السيطرة على معسكرات الجيش اليمني. وعندما قدم الحوثي سيطر على بعض هذه المعسكرات، استخدم الأسلحة في إثارة الرعب في بقية المناطق. فأي معسكر يرفض الخضوع للحوثي يتم تدمير بيوت قادته، ويتم ضرب المعسكر بشكل مفرط. بينما كانت الدولة اليمنية في ذلك الوقت لا تتفاعل مع موضوع، لم تعلن الدولة اليمنية نصرة أي منطقة عسكرية تتعرض للهجوم من قبل الحوثي. كان النظام اليمني آنذاك يقف كأنه محايد. الجيش اليمني التابع للقوات المسلحة اليمنية يضرب ويقصف من قبل الحوثي، ووزارة الدفاع اليمنية والحكومة اليمنية كانوا يتفرجون ويتكلمون بمنطق الحياد. وهذا كذلك مكن الحوثي من السيطرة على معظم سلاح الجيش اليمني. الصواريخ البالستية التي حصل عليها الحوثي، نعم كانت هناك صواريخ سكود وصواريخ بالستية لدى اليمن، لكن الحوثي كان مدى هذه الصواريخ فقط لا يتجاوز 300، ما بين 250 كيلومتر إلى 300 كيلومتر. في الخبرات الإيرانية والخبرات التي حصل عليها الحوثي من إيران الخبراء وحزب الله، استطاع الحوثي بتطوير هذه الصواريخ ليصل مداها إلى قرابة 800 كيلومتر، حتى أن بعضها وصل إلى مدينة الرياض وإلى مطار الملك سعود أبو عبد العزيز في الرياض، أو الملك فيصل. يعني طوروا مدى هذه الصواريخ.
ما الذي باختصار ما الذي يجب على المجتمع الدولي للتعامل مع الحوثي لكي يوقفوا عن تقصف المدن وقصف الأحياء السكنية والمستشفيات والمنتجات العامة والخاصة والإرهاب الذي يمارسه على الشعب اليمني؟ يجب على المجتمع الدولي استطاع التعامل مع داعش، وكانت داعش قد سيطرت على معظم سوريا والعراق. لم يكن لدى داعش فرصة التي هي موجودة الآن لدى الحوثي. المجتمع الدولي منذ أن سيطرت داعش على معظم سوريا والعراق لم يكن هناك فرصة لداعش، وهي فرصة الحوار والسلام، لكن المجتمع الدولي قرر قرارا حازما وهو مواجهة داعش والقضاء عليها. الحوثي لديه هذه الفرصة، فعلى المجتمع الدولي وعلى الدول الإقليم وعلى الحكومة اليمنية أن يتعاملوا بحزم، إما أن يرضخ إلى السلام أو أن يكون قرار الحسم هو الخير، لأنه الشعب اليمني يموت. يعني نحن كلنا نرغب بالسلام وحل الخلاف بالطريقة السلمية، لكن إذا كان حل الخلاف وحل هذه الحرب بالطريقة السلمية سيحتاج مننا 20 سنة، وفي خلال هذه 20 سنة سيموت مئات الآلاف بل قد يصل إلى ملايين من اليمنيين. فقد يكون خيار الحسم إذا كان هناك نية صادقة كما كانت النية في محاربة داعش، قد يكون أكثر توفيرا للدم وللمال وللوقت وللمعاناة أمام الشعب اليمني. نقطة أخيرة لو سمحت لي، التجربة من خلال الهدنات. مدينة تعز حاول الحوثي أن يصنع اتفاقية سلام مع قيادات الجيش والمقاومة في مدينة تعز. كان هناك رفض من قبل قيادة الجيش والمقاومة في مدينة تعز، حتى أن كنا نحن نستغرب أن لماذا قيادة الجيش والمقاومة في مدينة تعز ترفض عمل هدنة والسلام مع الحوثي. مع مرور الوقت اتضح لنا أنهم كانوا صائبين. في أي منطقة في اليمن رفضت أن تقيم هدنة واتفاقية مع الحوثي صمدت هذه المدينة ولم تسقط في فخ الحوثي. وبقية المدن التي عملت معاهدات واتفاقية سلام مع الحوثي سقطت في فخ الحوثي وأصبحت اليوم تحت سيطرة الحوثي ويمارس فيها أبشع أنواع الجرائم والانتهاكات. شكرا باشمهندس. والآن الأستاذ مجدي الإجابة على الأسئلة. توضيح أكثر في أن الهدن في تعز مثلا أو في محافظة عدن على سبيل المثال لم يستطع الحوثيين التوصل إلى هدنة مع أو التلاعب بالوقت، لأن البيئة في المدن مثل مدينة تعز ومدينة عدن المدينة ليست قبلية. في المناطق القبلية لديهم هامش للتحرك أو للتلاعب بالوقت أكثر. في المناطق القبلية لديهم هامش للتحرك أكثر. في سؤال الأخ حول هل هناك برنامج لإزالة الألغام؟ في المناطق المحررة هناك برنامج مسام، وسلاح المهندسين التابع لوزارة الدفاع انتزع مئات الآلاف من الألغام في الحديدة وفي لاحق وفي عدن، ولا زالت آلاف الألغام مدفونة. في سؤال الأستاذ فيصل، طبعا 16 عاما تجربة كافية من تلاعب الحوثيين بالهدن، واستطاع بهذا التلاعب أن ينطلق من مدينة في مران أو من جبال في مران إلى أن وصل إلى أن يحارب في اليمن ككل. فلا أعتقد أن هناك ثقة في تكتيك الوساطات والهدن مثل ما تحدث الأستاذ خالد. فالحل الوحيد هو التعامل معهم مثل ما تعامل المجتمع الدولي مع داعش كجماعة إرهابية، مع أنهم أسوأ بكثير من داعش. شكرا لكم. شكرا كثيرا أستاذ مجدي. أعطي الكلمة لإيرينا. ما تسمعش؟ أوكي. إيرينا, do you want to add something, please? At the end of the session, do you want to add something, please? Sure, yes. Please. In addition to trying to find a way to extend the embargo on supply of weapons to Iran, it's important to note that that is not the only action that should be taken to curtail the current situation. Houthi individuals contributing to these attacks should be sanctioned. Houthis themselves should be designated as a terrorist organization. Any Iranian officials connected to these actions should be sanctioned. Entities related to these attacks should be documented, sanctioned, and a great deal more of resources should be allocated to disrupting the flow of weapons. Most importantly, all efforts should be taken to separate the Houthis from Iran on every possible level, politically, economically, to freeze them out, to boycott any entities affiliated with either or both.
and essentially to make this whole situation completely unpalatable to the international community. Right now, this is being treated as something separate from worldwide terrorism. It should not. It should be absolutely seen as a global threat, as a threat to global trade, as a threat to global security, not just as a Saudi or Yemen issue. Thank you very much indeed for this end words, and we will. حاولنا كثيرا، نريد السلام. نحن شعب تعبنا من الحرب، شعبنا تعبنا من الحرب فعلا. يعني أولا من 2004 حتى 2010 6 مرات، والآن من 2006 من 2014 حتى 2020 أكثر من الحرب العالمية الثانية. تعبنا حروب. نريد سلام، ولكن السلام الذي يضمن كرامة اليمنيين والسلام المستدام، لأن كما شرحنا لكم هذه التلاعبات بالهدن وبالتحالفات المؤقتة لن تنتج سلاما عادلا ومستداما، وعليه نطالب المجتمع الدولي بأمرين. الأمر الأول، أما أن يخضع الحوثي لسلام إجباري عن طريق مجلس الأمن، أو أنه للأسف الشديد يعامل الحوثي معاملة داعش وكمنظمة إرهابية. وكما تم في ألمانيا قبل أسبوع القرار باعتبار حزب الله حزبا إرهابيا في ألمانيا وملاحقة أعضائه ومصادرة ممتلكاتهم. الشعب اليمني يطالب من المجتمع الدولي نفس العمل الذي حصل في ألمانيا ضد حزب الله. شكرا كثيرا لاستماعكم، وأتمنى لكم مساء سعيدا، وشكرا للمرة الأخيرة. Thank you, Irina. Goodbye and see you in another event. Thank you.